المصور الفوتوغرافي يبدا يحوس على ادق التفاصيل اللي ما يقدرش يروماركيهم. رايس نصر الدين، 23 سنة، طالب بكلية علوم الإعلام والاتصال، مصور فوتوغرافي وصحفي رياضي، ونائب رئيس نادي اقرأ أكثر. قريت ال domaine ديالي اللي قريت عليه تصوير فوتوغرافي، كي بديتو كهواية، يعني même القراية ديالي كي قريت على مجال الصحافة، يعني وين راني حاب نخلي une touche ديالي اكثر من التصوير الفوتوغرافي. كاين بزاف احداث سواء افريقية ولا على المستوى العالمي، كما على البحر الابيض المتوسط، ولا تانيك الشان، تجربه الشان ولا كاس افريقيا للناشئين. مباريات المنتخب الوطني من منظور المصور الفوتوغرافي تختلف كليا، سواء عن منظور المشجع اللي يريح في المنزل مقابل الشاشة، ولا الصحفي، سواء الصحفي اللي يكون في الملعب، ولا المنظم اللي يكون يخدم في الاخر. يعني لان المصور الفوتوغرافي يبدا يحوس على ادق التفاصيل اللي ما يقدرش يماركيهم واحد اخر. حتى الاولى نشكر بزاف نادي اقرا اكثر، لانه نادي اقرا اكثر اعطاني فرصة اللي ما لقيتهاش ailleurs. هو عبارة عن نادي تاسس سنة 2022، هو نادي بكلية علوم الاعلام والاتصال، يهدف الى تقديم ورشات تدريبية لفائدة الطلبة، ونخرجوا الطلبة اللي يقراوا في الكلية ديالنا من هذاك ال mode تاع الحشمة، يعني اللي يكونوا يحشموا، ولا نحاولوا نقدموا لهم ورشات سواء في مجال تقديم تلفزيوني ولا تعليق ولا المونتاج وال design، يعني كاع الادوات اللي يقدر يسحقهم الصحفي في المستقبل ان شاء الله. هذا عفسه بزاف اللي سبق لي عن تجربه، نصيحة هذه اللي نقدر نقدمها دائما وفي كاع الاوقات، اللي هي التطوع ولا ال bénévolat، parce que التطوع ولا ال bénévolat حتعطيك تتيح لك الفرصة اللي ما يقدروش واحد اخرين يشوفها، وتقدر تقول نقطة بداية ولا نقطة انطلاق ديالك، يعني باش تعيش في الميدان ان شاء الله. نشكر طاقم اوكتيزوم على هذه الاستضافة، ونتمنى لهم ان شاء الله مزيدا من النجاحات، وان شاء الله جميع الشاب عنده فكرة في راسه ولا حاب يلحق ان شاء الله le point، ان شاء الله ربي يوفقه.